والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. سبحان الله. في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة. الله أكبر. متكئين عليها متقابلين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة. بسم الله
ثلة من الأولين سبحان الله وقليل من الآخرين على سرر متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين الله الله يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما سبحان الله وحور عين سبحان الله وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون باشا كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء اللهم بارك في عمرك. ما شاء الله.